سلام خوتي خواتاتي، كي بقيتي؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي بقيتو مع هذا البرد اللي بلا شتا؟ الله يرحمنا بالشتا ويعطينا الصحة والسلامه. نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جات ندير معكم اللحم ديال la dinde، غادي نطيبو بالبطاطا مقلية والزيتون. غادي ندير معاه ان شاء الله الرحمن الرحيم جوج بصيلات متوسطين مشلضين، كنديرهم كاملين. هانتوما قلت لكم غندير جوج الحيمه ديال la dinde وجوج بصيلات متوسطين مشلضين باش كدير ديك المريقه كتغمر، وجوج فصيصات ديال الثوم تا هما محكوكين. اليوم هاد النهار الجمعة ان شاء الله قلت ما نديرش كسكسو، ان شاء الله نبدل وصافي، حيت انا الدراري ما كيبغيوش كسكسو بزاف، كل مرة واش كندير. دابا قلت ندير هكا، نشارك معكم الغديوه ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. والبنيتات الصغار اللي ما كيعرفوش هكذا يقدروا يطيبوا ان شاء الله يتعلموا، حيت مازالين صغار. المهم درت جوج بصلات مشلضين، جوج دريسات ديال الثومه، جوج ولا ثلاثة، اللي كتعجبو الثومه يكثر واللي ما كيبغيهاش اللي عجبو الثومه جوج رويسات. غادي ندير الخرقوم، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال السكينجبير مقببه، ومعلقة مع مرش ديال الابزار. والمليحه مليحة غير شوية على حسب الذوق، حيت انا لا دجاج ولا la dinde ملي كنجيبهم كنغسلهم كنملحهم، ندير غير شوية. غادي يكون هكداك ديك ربع كاس ديال الزيت غنديرو، وتالي ان شاء الله عاود ملي نحل عليها ندير داك خويطه ديال الزيت بلديه، حيت الزيت بلديه ولات غالية بزاف، داكشي علاش ولينا اللي قال هذا اللي كنديبانيو في الزيت بلديه. الله يدير لنا شي تاويل الخير، كلشي ولا غالي. هانتوما دابا غادي ندير كلشي يتشحر هانتوما، وملي غنشحرها غنشد عليها الطيب شوية ونصوب البطاطا وداكشي اللي المهم اللي كنت غنديرو غنصوب نوريكم شنو درت. تنرجع معكم ندير بعدا هادي تشحر. دابا خليتها تقلات تشحرات مزيان، درت فيها واحد نص كاس ديال الماء، خليتها تشحر، تنزيد المعدنوس هكذا ونخليها تقلى. دابا ان شاء الله غنشد عليها ونرجع معكم باش نصوب البطاطا فريت والزيتون، حيت غنخضر البطاطا والزيتون، البطاطا مقلية والزيتون. وانا رجعت لكم من بعد ما نصبت الطياب، درت البطاطا تسلقت هانتوما، هذه غير البطاطا الصغيرة هانتوما كدير، سلقتها هكذا، سلقتها بقشورها. ودابا غادي نقليها، اللي بغى يسوطيها يسوطيها في زبيده، انا بغيت نقليها هاد النهار. الدراري توحشوا البطاطا مقلية، البطاطا مقلية دايرة البطاطا مقلية، البطاطا دايرة اليدين والرجلين. هذه الرقيقة هانتوما شوفوا كدير 120 140 باش خديتها انا ب 120، اللي قالت زودت له داك الدرهم بالسيف، والكبيرة 160 180 حتى 1000 فرنك، باش الصباح كتصبح ب 1000 فرنك. دابا ان شاء الله الله يدير لنا شي تاويل كامل. دابا ان شاء الله غادي نقليها والطياب راه طابلي، ونرجع ان شاء الله معكم في التقديم. المهم غير بغيت نقول لكم بان البطاطا الاخرى اللي غنقلي ما عنديش، درت غير هذه الصغيرة خديتها. قلت لكم راه كلشي الله يستر الغلا والكوا في كلشي اللي مشيتي ليه، كلشي داير اليدين والرجلين. الله يدير لنا شي تاويل، اش غنقول لكم، الله يدير لنا شي تاويل من عند الله سبحانه ويفاجئ علينا وعلى امه سيدنا محمد كاملة. دابا ان شاء الله نقلي هاد البطاطا اللي سلقت، انا سلقتها قلت لكم بقشورها، نقليها ونرجع معكم في التقديم. انا رجعت لكم من بعد ما طاب داك الحيمه ديال la dinde، طيبتها ودغمتها شوية، حمرتها شوية، المريقه خليتها خاطره، ما قليتهاش مزيان المريقه. دابا نصب ونرجع معكم. انا رجعت معكم من بعد ما صبيت البطيطه اللي كبارين شوية قسمتهم، وهادو اللي صغار خليتهم هكذا صحاحين هكذا، راه كتجي فنه ومقرمشه غزاله هانتوما تبارك الله، فنه مع البطاطا طرية وجديدة، راه كتجي فنه. كنتمنىكم تجربوا هاد الوصفة اللي درت هاد النهار، اللي مريقه هي ملبيه، ما درت لها ما دغمرتهاش، لبيتها باش تجي مزيونه واقفة في اليديمه ديالها. ولا زدت ديك الخويط ديال الزويته بلديه. وهذه هي الغديوه ديالنا ديال ان شاء الله ديال هذا النهار. درت معها الرجله، ماشي البقوله، ديال الرجله حتى هي كنت دايرها في الفريغو، جبتها شحرتها ودرت لها العطريه ديالها، راه كتجي غزاله. كنتمنى يعجبكم الغديوه ديال هذا النهار ديالي وتروقكم، وكنتمنىكم تدعموني ب les likes وب abonner وتبارطاجيو مع العائلة وتكتبوا لي شي commentaire زوين بحالكم. وراني شفت les commentaires ناقصين بزاف، ما كاينش اللي كي هذا. كنتمنى تعجبكم القناة وتعجبكم اللي كندير فيها، وتدخلوا لعندي وتدعموني، والى وصفه اخرى ان شاء الله.